الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. أكل لحم الحيوانات المفترسة في المنام. إذا رأى الشخص أنه يأكل لحم الحيوانات المفترسة في المنام علامة أن أحد سوف يمكر به في الحياة مكرا شديد، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يأكل لحم الأسد في المنام علامة أنه سوف يأخذ رشوة من سلطان أو من صاحب سلطة في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يأكل لحم وحش من الوحوش علامة أنه سيحصل على رزق، ولكن بعد مشقة وخطر يتعرض لها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يأكل لحم التمساح في المنام علامة أن هناك عدو مخفي يمكر به في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يأكل لحم الضب علامة أنه سوف يسافر سفر بعيد ولكن بريا، والله عز وجل أعلى وأعلم. ومن رأى أنه يأكل لحم الخنزير في المنام علامة أنه سيأكل مال حرام، والله عز وجل أعلى وأعلم. أكل لحم السمك الكبير علامة على رزق عاجل يأتي لصاحب الرؤيا، والله عز وجل أعلى وأعلم. من رأى أنه يأكل لحم الفرس في المنام علامة على زيادة في العزة والجاه في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. ومن رأى أنه يأكل لحم الحرباء في المنام علامة على النصب والاحتيال الذي يحدث له الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يأكل لحم الغزال المطبوخ علامة أنه سوف يتزوج من امرأة حسناء وجميلة في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أنه يأكل مثلا لحم الدود أو الصراصير علامة على دناءة النفس عنده في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يأكل لحم الأفعى أو الثعبان إن كان مطبوخا علامة أنه سوف يحصل على أموال من عدو في الواقع، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكمأة من المن وماؤها شفاء للعين. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا اشتد الحر فأبدروا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح أو من فيح جهنم. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: إن أقل ساكن الجنة النساء. صحيح الإمام مسلم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب، هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري.